عليكم، انا جيت تعطلت ياك؟ اسمحوا لي، مع البنكه بقات كدورني شوية وصافي. وعلى السلامه. اعتقد لقيتهم كيقطروا ليا وانت موت شغلك هذاك. المهم فك معايا انا الاول هاد الشهر هذا. الاخوان، واحد السؤال: واش قادرين تعيشوا هاد الشهر بلا ضو بلا ما؟ وانا بعدا لا ما درتيش معايا شي حل، سيروا قريو ولادكم في المسيد ولا شنو ديروا ليهم. الاخوان، غير تفاهموا غير تفاهموا، انا راه غير السميك على قد الحال، اللي ما داز هاد الشهر يدوز الشهر الجاي. انا راك عارفني كاينه هنا غير باش نعاونك عليهم. المهم ما تنسانيش. سلام، مبروك العيد. المهم ديروني في البال، رانا كاين هنا. والصيف راه صيف وخاصو صريف، سمعتينا الظريف. كيفاش تخلي ال salaire ديالك يكمل معاك حتى لاخر الشهر؟ الناس ديال 10000 درهم من الفوق، هاد الفيديو ماشي ديالكم. اساسا ال salaire عندكم كيكمل حتى لاخر الشهر. الناس ديال 3000 درهم، 4000 درهم، حتى ل 5000 درهم، الطريقة سهلة. غتجيب ال salaire ديالك، نعتبرو هذا هو ال salaire، غتخبيه حتى لاخر الشهر وهكا غادي يكمل معاك.